السلام عليكم البنات، اليوم جدت لكم غراتان جاني يهبل في 10 دقائق وجدتو. تبعي معايا كيفاش درتو وان شاء الله يعجبك ويعجب كامل داركم كيما عجبهم انا عندي. هيا نبداو، بسم الله. هنا كنت حكمت نص درت تاع الدجاج، قطعته كيما راكم تشوفوا، وهذيك الكمية تاع الثوم. انا شوفوا لي هاد la râpe الصغيرة نحب نرابي بها الثوم خير من الكبيره، تنقصي عليك الماعن. سيداتي، l'essentiel جبت لهنايا شوية زيت، حطيتها في مقلاة سخون. بعد ما سخنت لي شوية ديك الزيت درت لها الثوم. الثوم لازم تنقصي لها النار باش ما تتحرقلكش. كي شتها بدات تتقلى شوية درت لها هذاك الصدر تاع الدجاج، وجيت درت لها les épices، الملح bien sûr، فلفل الكحل، فلفل الابيض ولا سكنجبير، درت لها épices تاع الدجاج وشوية كركم والعكري. هادو هما les épices اللي حطيتهم لها. و bien sûr نسيت ما قلت لكمش الزعتره، تعطي لها ال goût شباب وريحه شابه تاني. هنا بعد ما كملت درت هذاك الدجاج يطيب، بعد جيت درت la béchamel. درت هنا زوج مغارف زبدة يذوبوا، ودرت معاهم زوج مغارف فرينه يكونوا كبار، وحركتهم وزدت بديت نزيد لهم في الحليب بشوية بشويه. انا normalement درت نص لتر حليب، oui، وما لازمش تكون ثقيلة بزاف. درت لها شوية ملح وشوية شوية فلفل الكحل، ولا كما قلت لكم ما لازمش تكون ثقيلة parce que على راني حنديرها، شوفوا لي القوام تاعها، parce que راني حنديرها في ال four تزيد تشد روحها وتزيد تتقال. من بعد ما كملت درتها وطابت لي la béchamel، نحيت هذاك الدجاج درتو لداخل la béchamel وخلطتو، وكنت درت لها fromage portion، pardon ما قلت لكمش، درت لها fromage portion تاني، درت واحد زوج حبات هكاك. كما تحبوا، قد ما تحبوا ديروا فرماج ديروه. انا واش كان عندي في الدار حطيته لها. l'essentiel جيت فرغت هذيك la béchamel مع الدجاج فوق البطاطا، قطعتها des petits morceaux كيما راكم تشوفوا، وقليتها ودرتها هكايا فوق البطاطا كامل هذيك la béchamel مع الدجاج. وهنا زدت درت لها شوية فرماج و fromage râpé ودخلتها لل four. شوفوا لي هنايا كيفاش طيب، شوفوا لي هنا كيفاش طابت، طابت محمرة الله الله. وهذيك la béchamel شدت روحها، قلت لكم بلي لازم تكون سايله شوية، ما لازمش تكون شاده روحها. شوفوا لي هنايا كيفاش جات، وواحد البنه ما شاء الله، وكاع عجبتهم وجات عسل كما يقولوا. سيوها وردوا لي بالخبر. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم. هذه هي، درت غراتان تمتم وجدت لي ورحت كملت شغلي.